अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का हमारा टॉपिक आशिक जिन के जादू के तोड़ के हवाले से है। किसी के साथ आशिक जिन का मामला हो तो अक्सर बेशतर आशिक जिन अपने आप को बचाने के लिए दो काम करता है। एक जादूगर के पास जाकर सहर करवाता है, या खुद जादूगर होता है या जादू सीखता है और जादू करता है मशहूर पर। जिसका वो आशिक है उसके ऊपर जादू किया जाता है। अलामात जादू की दिखती हैं लेकिन होता मस का मामला है, आशिक जिन का मामला होता है। तो आज का रुकिया इंशाअल्लाह ऐसे आशिक जिन्नात के लिए उनको हलाक कर देने वाली आयात इंशाअल्लाह आज हम तिलावत करेंगे। तो तमाम सुनने वाले बावजू होकर कामिल यकीन के साथ इंशाअल्लाह रुकी को सुनेंगे। अल्लाह से दुआ भी करेंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इस मरदूद से निजात अता फरमाए। बिस्मिल्लाह पढ़कर आंखें बंद कर लें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्ख़िही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات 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 الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات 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 الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات
للطيبين والطيبون للطيبات الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات الخبيثات للخبيثين الخبيثات للخبيثين الخبيثات للخبيثين الخبيثات للخبيثين الخبيثات للخبيثين الخبيثات للخبيثين والخبيثون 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 للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات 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 الخبيثات للخبيثين الخبيثات للخبيثين والخبيثون الخبيثات للخبيثين والخبيثون الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة لهم عذاب في الدنيا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة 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 لهم عذاب أليم لهم عذاب أليم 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 لهم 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 عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف
الرؤوف الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث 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 من الخبث والخبائث من الخبث والخبائث أعوذ بك من الخبث والخبائث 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 اللهم إني أعوذ بك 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 من الخبث والخبائث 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 اللهم إني أعوذ بك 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 من الخبث والخبائث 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 اللهم ابطل سحر الطلاسم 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 اللهم ابطل اللهم ابطل اللهم ابطل اللهم ابطل كل سحر استغاث فيه بالملوك من الجان اللهم ابطل كل سحر استغاثوا فيه بالملوك الجان اللهم ابطل كل سحر استغاثوا به فيه بالملوك الجان اللهم ابطل كل سحر استغاثوا فيه بالملوك الجان اللهم ابطل كل سحر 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 اعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين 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 قالوا آمنا برب
رب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساهر ولا يفلح الساهر حيث أتى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساهر ولا يفلح الساهر حيث أتى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساهر ولا يفلح الساهر حيث أتى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساهر ولا يفلح الساهر حيث أتى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساهر ولا يفلح الساهر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يفلح الساهر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يفلح الساهر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يفلح الساهر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يفلح الساهر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. इंशाअल्लाह तुम ज़ालिमीन खसारा पाने वालों में हो इंशाअल्लाह. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن تولوا فقل حسبي الله.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحفظا من كل شيطان مارد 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 وحفظا من كل شيطان مارد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن عليكم لحافظين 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 لإن عليكم لحافظين وإن عليكم لحافظين وإن عليكم لحافظين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن بطش ربك لشديد. إن بطش ربك لشديد. إن بطش ربك لشديد. إن بطش ربك لشديد. إن بطش ربك
लशदीद इन्न बत्श रब्बिक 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 लशदीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वइदा बतस्तुम बतस्तुम जब्बारीन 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 वइदा बतस्तुम बतस्तुम जब्बारीन वइदा बतस्तुम बतस्तुम जब्बारीन।